السلام عليكم لي زامي، بخير. نتمنى لكم الصحة والسلامة في هذا الفيديو الجديد ديال ان شاء الله ديال غدا لو 7 لاندي ديسمبر لينو 1 كورس 1 ديبار 13h50 سبيسياليست اتلي ديستانس 2100 اوتوستار اكسيون بري 42000 يورو 16 باردو. Les chevaux de favoris de la presse, les chevaux de favoris de la presse. 4, 7, 11. على بركة الله. Numéro 4. عمر ديال 7 سنين. داير دوزيام في لا ديغينيغ كورس ديالتو. داير دوزيام. 33 كورسة. 3 د الكانتيات، واحد لا فيكتوار وواحد لا بلاص في الكانتي. 8 د الفيكتوار في الجملة و7 لا بلاص. جاري في لو 11 2020. 2850 جرى في الفنسن. في بيتيت بيست صغيرة. جرى مع 15 عاود. جرى في بري ديال 42000 يورو. دوزيام دايرة ب 5,1. جاري مع 7 دار مع دوزيام ب 7,9. والدوز دار 4 ب21. الكاطورز دار 5 ب 131. والدو ديسكاليفا. نيميرو 2 ديسكاليفا. نيميرو 7. نيميرو 7 هونغر ديال 8 سنين. هونغر ديال 7 سنين، عفوا الإخوان. هونغر ديال 7 سنين داير تروازيام. 34 كورسة. 3 د الكانتيات، 2 فيكتوارات وواحد لابلاص. 13 فيكتوار في الجملي و7 لاكال، 7 لابلاص. 16 فيكتوار و7 لابلاص. جاري في لو 11 2020 في 2850. في بيتيت بيست في لينغوش في الفنسن. جرى مع 15 عاود. 42000 يورو. مشى ب 7,2. راه مشى مع الكاط ومع الدوز ومع الكاطورز ومع الدو ديسكاليفا. والكاطورز دار 5 ب 131. والدوز دار 4 ب 22. والسبعة دار تروازيام ب 7,9. والكاط دار دوزيام ب 5,1. في النيميرو 11. نيميرو 11 راه داير الكانتي، داير لاكان في الكانتي. 77 كورسة. فميلة عندها 7 سنين. عندها 7 سنين. دارت واحد الكانتي. 4 كانتيات، واحد لا فيكتوار وواحد لا بلاص في الكانتي. دارت واحد لاكان ودارت واحد لا بلاص في الكانتي. 8 د الفيكتوارات في الجملة و 18 لا بلاص. جرات في لو 27 11 2020 في 2850 في الفنسن. راه مشات في بيتيت بيس في لينغوش. جرات مع 16 عاود. مشات في البري ديال 35,000 يورو. لاكان دارتها ب 22. لاكان راه دارتها ب 22 كانيو. 22 باش دارتها. راه جرى مع الكاطورز في الكانتي. دار مع زيرو مشى ب 41. جرى في لو 27 11 2020. جرى مع الكاطورز. راه جرى معها الدوزيام. جرى مع الكاطورز في 2850 في لو 27 11 2020. لو 27 11 2020 في الكانتي. 11 دارت بروميير 22. و 11 دار زيرو ب 41. هاو شونج غيليا فيها 8 9 12. نيميرو 9 راه داير الزيرو. 67 كورسة. هونغر ديال 8 سنين. سي لا بروميير فوا يشرك في الكانتي. أول مرة يدير الكانتي نيميرو 9. أول مرة يدير الكانتي. 10 لاكانات. 21 لابلاص في الجملي. جاري في لو 6 11 2020 في 2850. جرى في لافال. جاري بوحدو في لافال. مشى مع 16 عود. جرى في البري ديال 28,000 يورو. مشى ب 42. مشى ب 42 باش مشى. نيميرو 9. جرى في لافال في لو 6 11 2020. وراه جرى مع السيس واحد الكانتي. كورسة قديمة. مشى ب 42. دار الزيرو. ماشي كانتي عادية. جاري مع السيس ومع السانك ومع الكات. السانك دار 9 والكات دار 10. والسيس دار 13 والناف دار الزيرو ب 42. السيس مشى ب 210. والربعة مشى ب 78. والخمسة مشات في 17 دار 9. جراو مع نيميرو 9. كورسة قديمة. لو 16 11 2020
لو 16 11 جرا معاهم. شو نيميرو 8؟ نيميرو 8 هونغر ديال 7 سنين، راه دار دوزيام في لا ديغنيغ كورس ديالتو، دار دوزيام، راه ما جاري مع العشرة ومع الثلاثة سون لاكوط، ما راه ميم كوطي مشاو هو والعشرة والثلاثة مشاو في العروبية، مشاو في واحد التيرة ما تكوطاوش فيها، مشاو في لو 29 11 2020 في 2850 في العروبية، جراو مع 18 عاود. كورسة قديمة، عفوا سمحوا لي، كورسة قديمة، كورسة قديمة، جاري فيها الويت والديس والطروة. الويت دار دوزيام والديس دار الثامن والطروة دار زيرو في 2850. لو 29 11 2020، لو 29 11 2020 باش جراو، لو 29 11 2020 في العروبية باش جراو مع 18 بارطون، مشاو البري ديال 21,000 يورو، والديس مشات ب21 مع نيت ما مكوطياش. كورسة قديمة، في البري بري 21,000 يورو ما عندهاش لاكور، والويت مشى ب21,000 يورو. أول مرة غيدير الكانتي نيميرو 8، نيميرو 12 كاتريام، دار كاتريام في ديغنيغ كورس ديالتو، 83 كورسة، هونغر ديال 8 سنين، جوج كانتيات، زيرو فيكتوار واحد لابلاس في الكانتي، جوج كانتيات، عمرو ما دار لاكان في الكانتي، العاون بلاص وحدة، 9 لاكان و15 لابلاس في الجمليات في العاديين، 9 لاكان و15 لابلاس، ديريو في لو 20 11 2020، في لو 20 11 2020. نيميرو 12 راه عاد جرا عاوتاني ولا جرا، لو 20 11 2020، نو في لو 20 11 2020 راه مشى بواحد وربع، راه جاري مع الربعة ومع السبعة ومع 14 ومع الجوج، أنا عاود نأكدها. نيميرو 12 9 الكورسة، 9 لاكان و15 لابلاس في الجملي، جاري في لو 20 11 2020 في 2850 في بوتيت بيس في لينغوش في الفنسن، مشاو مع 15 عاود، مشاو في البري ديال 42,000 يورو، مشى ب21، كاتريام راه دايرة ب21. نعاودو لي زوت سايدر اوت سايدر راه كتجي منها لاكان ديما تنقولها لكم، هي 1 2 5. نيميرو راه ديسكاليفا في المونطي، راه كيدير الاطلي والمونطي، الكورسة الاخرى راه ديسكاليفا فيها في المونطي، راه كيدير الاطلي، راه بجرا في واحد المرة، راه دار تروازيام، جرا في لو 7 11 2020 في لوطوستار، مشى ب 25 دار تروازيام، مشى ب 25 2150 في الأونغان، دار تروازيام نيميرو 1 في الأطلي، دابا ولا جرا في المونطي، جرا في الأطلي في لو 7 10 2020 في 2150 مشى ب 25 دار تروازيام. دار الكورسة الأخرى راه ديسكاليفا في المونطي، 62 كورسة، هونغر ديال 8 سنين، 3 الكانتيات، 3 الكانتيات، غادي اللي بلاصة فيها يدير فيها، دار جوج كانتيات، 3 الكانتيات جوج لابلاص، ديرو فيكتوار في الكانتي، راه بلاصة جوج مرات، لابلاص ديال هادي ديال اللي جا فيها لو 7 10 2020 في 2100 دار فيها مشى ب 25، هادي هي جوج لابلاص ديالها، 11 لاكان و 11 لابلاص، جاري في لو 17 11 2020 2850 في بوتيت بيس في المونطي، في البنزين جرا مع 12 عاود، في البري ديال 38,000 يورو، مشى ب 5,8 هز ديسكاليفا. نيميرو 2 تا هو راه ديسكاليفا ولا ديغنيغ كورس ديالتو، قلت لكم مع من جا، راه جرا ب 2,4 وهز، غتمشي فابوري، مشى ب 2,4 عاودة، فامينا عندها 7 سنين، 39 كورسة، 3 الكانتيات، جوج فيكتوارات مرادفن، ضربت جوج فيكتوارات مرادفن وواحد لابلاص في الكانتي، راه عاودة مزيانة، ديسكاليفات راه شي حاجة قنطوها بها باش ديسكاليفات، جوج فيكتوارات وواحد لابلاص في الكانتي، 9 الفيكتوار في العادي و14 لابلاص، جرات في لو 20 11 2020 2850 في بوتيت بيس في لينغوش، بوتيت بيس مشات بيس صغيرة قنطوها الخيل وهي ديسكاليفي في بيس صغيرة، في كرون بيس كتربح، في الفنسن مشات في البري ديال 15,000 يورو، مشات مع 15 بارطو، في البري ديال 42,000 يورو، مشات ب 2,4 هي اللي هزت فيها مع الربعة ومع السبعة، والربعة فابوري حتى جابوها فابوري، كتمشي فابوري، مشى الربعة فابوري والسبعة والجوج مشاو 3، 12 مشى ب 21 و 14 مشى ب 131.
14 فورميلا عاودة تدير الكانتي تاهي، نوصلو ليها ونعاود لكم عليها، سير عاودة مزيانة كدير الكانتيات، هي ما عمرها درت لا فيكتوار، نوصلو ليها نعاود لكم عليها. نيميرو 5، نيميرو 5 راه داير كانتي، داير الكانتي. نيميرو 6 دارت 7 فيه، دارت 7 في الكانتي بوحديتها، راه جرات بوحديتها دارت 7، دارت في لو 16 11 2020 كورسة قديمة، لو 16 11 2020 دارت الكانتي بوحديتها، دايرة سيدي 105 لي كورس، عمر دير 8 سنين، 5 الكانتيات، عمرو ما دار لاكان، 0 فيكتوار واحد لاكان، 9 لاكان في العادي و17 لابلاص، ديالي في لو 16 11 2020 2100 متر بلوطو ستار في التيران ديال غدا كروند بيس اللي قلت لكم كروند بيس. في الفنسل مشى مع 16 عاود في البري ديال 42000 يورو، مشى ب 106، غدا غيمشي بلاكا مشى ب 106 باش مشى 5. علي روغري فيها 13 فيها 14 الروغري، فيها 13 14 13 ما دار واحد لاكان، لقاو الله اكبر كبير الاذن مغرفش يتاذن. 13 راه دار واحد لاكان، عنقر ديال 7 سنين، 52 كورسة، أول مرة غيدير الكانتي، سي لا بروميير فوا يدير الكانتي، 14 فيكتوار و 8 لابلاص، جاري في لو 25 9 2020 في لو 25 9 يقدر يربح، ولا ما جات هو يجي 6. أنا تنقولها لكم، إلا ما ربح 13 ديرو 6 في بلاصتو 6، هو جاي معطل، جاري في لو 25 9 ديرو 6، لما جابكم 13 لعبو 6، 6 هو راه مزيان ما دخلتوش، 6 راه مزيان، لما جابكم 6 لما جابكم 13 ديرو 6 في الروغري 6 14. من بعد نعاود أول مرة يدير الكانتي في 2850 في العربية، مشى مع 13 عاود في البري ديال 37000 يورو، مشى ب 4,7 دار لاكان ب 4,7 ديما شهر 9 10 و 11 و 12 عاد غيجري شهرين هو مريح الطريز، واش تلعبوا ما عجبكمش تلعبوا السيس، الطريز راه شهرين هو جالس، راه ما دارش في شهر 10 وما دارش في شهر 11، عاد غيجري في شهر 11 في شهر 12 شهرين هو جالس نيميرو 13. عجبكم لعبوا الاخوان ولا ديروا السيس، انا باش كنبين لكم اللعب مزيان، عجبكم 13 لعبوا، ما عجبكمش ما تلعبوش، انا عجبني يدير لاكان من السارح، يقدر يربح يقدر ما يربحش، عجبكم لعبوا الخوت، انا تنقول لكم ولا تنقول ما عجبكمش لعبوا السيس. 14 14 غادي زيرو في الدينيا كوز ديالتو في الميل عاودة، دارت زيرو في الكانتي، راه جات واحد الكانتي دارت فيه زيرو، انا تنقولها لكم، جات في لو 27 11 2020 جوج كانتيات، زيرو فيكتوار زيرو لابلاس، لا صعيب غدا صعيب تخيل ما كتربحش، جوج كانتيات وما ربحتش ما ربحتش عاودة، 3 الفيكتوار و 6 لابلاس، قلت له لا شوف شنو غدير، زادت في لو 27 11 2020 2850 في الفنسل، مشات في بيتيت بليس، مشات مع 16 عاود في البري ديال 35,000 يورو، جرات مع 11 في الكانتي، جرات مع 11 في الكانتي، 11 دار لاكان وهي دارت الزيرو، راه قلتها لكم، 11 كاينة دارت الزيرو مشات ب 41، 11 مشات ب 22 لو 27 11 نيميرو 14 لو 27 11 2850 مشات في بيتيت بليس، راه جرات مع 11 مشات البري ديال 35,000 يورو، مع 16 عاود مشات ب 41. بون شونس لي زامي، ما عجبكمش الطريز انا تنقولها واش نعاود نقولها، ما عجبكمش الطريز الاخوان لعبوا السيس راه مزيان، لعبوا السيس، تخلي يجري بعضياتها، نيميرو 7 نيميرو 4 ونيميرو 7 ونيميرو 12 ونيميرو 14 ونيميرو 2، هادو راه جريه وحده، ونيميرو 8 ونيميرو 10 ونيميرو 3 راه جريه وحده، الويت دار دوزيام والديس دار ثامن والطروا دار زيرو، مع مكوطين هادو مشاو في العربية، ونيميرو 11 ونيميرو 14 دارو الكانتي في لو 29 11 2020 29 11 2020 11 دار لاكا 220 و 14 دار 0 41، وجريه أخرى 5 والرابعة و6 و9. عجبكم السيس تلعبوا، أنا تنقولها لكم السيس راه مزيان، راه جاو سيدي في 2850، نيميرو 5 دار 9 نيميرو 4 دار 10
نيميرو 6 دار 13 ونيميرو 9 دار 14. 6 مشى ب210 والناف مشى ب42 والربعة مشى ب78 والسانك مشات ب15. هذاكم السيس لعبوه تنقولها لكم وتنعاود نقولها لكم. كورس أخرى راه جاري فيها الكنز وجاري فيها السبعة. السبعة دار 5 116 والكنز زيرو دار 6 22. عجبكم الكنز لعبوه تا هو. أنا تنقولها لكم لما عجبكم 13 غتلعبو السيس ولا تلعبو الكنز. الكنز راه جاري مع السبعة. جراو في لوطو ستار في الكنزي في لوطو ستار. الكنز دار 6 ب22 والسبعة دار 3 116. هانتوما شوفوا الإخوان إلا معجبكمش 13 غتلعبو السيس ولا تلعبو الكنز. باش كتر عليكم العاودان. عجبكم السيس عجبكم 13 غتلعبو السيس ولا تلعبو الكنز. مع 14 الروريات بجوج لعبوهم. كان 6 14 13 14 6 والكاترا فافوري بولات. كاترا بولا 11 سبيسيال. 7 فافوري 2 فافوري 1 فافوري. بون شونس توت لي زامي لي جداد ابونيو باش يوصلكم الجديد. خليتها لي بعضياتها راه قلتها لكم الإخوان. المهم خليتها لي بعضياتهم 7 4 12 14 2 8 10 3 5 4 6 9 11 14 والسبعة و15. هادو راه لي بعضياتهم. هذه وحدة 4 7 5 6 9 3 10 11 8 14 15. هادو كل خلي جاري بعضياتها. خلي ما دايرش الكانتي 9 أول مرة غيدير الكانتي نيميرو 9 ونيميرو 8 تا هو أول مرة غيدير الكانتي. نيميرو 8 ونيميرو 9 ونيميرو 13 ثلاثة العوالة 3 العودان أول مرة غيديرو الكانتي. نيميرو 9 نيميرو 8 ونيميرو 13 أول مرة غيديرو الكانتي. هادو أول مرة يديرو الكانتي. الخيل اللي داير الكانتي وما فيكتواراش ما دايرش لاقان فيه في الكانتي. الخيل اللي جاري وما دايرش لاقان في الكانتي عندك اسيدي نيميرو 1 ما عمرو دار لاقان في الكانتي مرة. هاد الكورسات 0 فيكتوار. 5 عمرها لاقان عمرها قانات. 5 الكانتيات 0 فيكتوار عمرها ما قانات. نيميرو 12 جوج كانتيات 0 فيكتوار ما عمرو ما قانا. جوج كانتيات جوج. والخمسة دارت 5 الكانتيات والواحد دار 3 الكانتيات. نيميرو 1 دار 3 الكانتيات. هادو ما عمرهم دارو فيكتوار حداو معاهم غدا. درت لكم الواحد درت لكم الخمسة هاهما قدروا 5 اللي كاينين ولا الواحد ولا 12. هادو راه مدايرينش لا كاينات جايين ممكاينيش. نيميرو 15 تا هو جوج كانتيات ما عمرو ما كان 0 فيكتوار 0 لا بلاص. نيميرو 16 تا هو دار واحد الكانتي 0 فيكتوار 0 لا بلاص. نيميرو 15 ونيميرو 16 ما عمرهم لا الولاية هادو. هاد الخيل ما عمرها ما دارت لا كان ما عمرها كانت. نقولها لكم نيميرو 1 نيميرو 5 نيميرو 12 نيميرو 15 نيميرو 16 هادو ما عمرهم كانوا. 5 الأولاد نيميرو 1 نيميرو 5 نيميرو 12 نيميرو 15 نيميرو 16 هادو ما عمرهم كانوا. الخيل اللي كانت درت لا كانت في الكانتي بزاف بحال ديما وصافي بحال ديما اللي كانت بزاف تقريبا ما كاينش. نيميرو 12 تا هو والو اللي مكاني بزاف انا هو نيميرو 2. نيميرو 2 دار جوج كانيوات في الكانتي جوج كانيوات في الكانتي. هو نيميرو 7 نيميرو 7 دار جوج كانيوات في الكانتي ونيميرو 2 دار جوج كانيوات في الكانتي صافي هادو اللي كانوا بزاف. ونيميرو 3 درت واحد لاكان ما عنديش 3 ما درتهاش لعبوها 3 6 15 هادو راهم واعرين 3 6 15 اطونسيون منهم.
ثروة. درت واحد لاكان في الكانتي، واحد لاكان واحد لابلاص. هادشي اللي كاين الاخوان. هما خير اللي كاناو بزاف اللي كاناو. والأونز دار واحد لاكان صافي. أونز تا هو دار لاكان، جوج دار جوج كانيوات، 7 دار جوج، ثروة دار واحد، والأونز دار واحد. واحد هادو راهم هما اللي كاناو. جوج دار جوج كانتيات، جوج فيكتوارات، 7 دار جوج فيكتوارات، و3 دار واحد لا فيكتوار، والأونز دار واحد لا فيكتوار. هذا هو اللي كاين الاخوان. خلي اللي معمر كاع اللي معمر كاناش اللي درت كانتي اول مره الويت 9